السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من حلقات قناه التصوير بالمصري. معاكم محمد فتحي. حلقتنا النهارده ريفيو عن برودكت محترم جدا من شركه اول مره تبعت لنا برودكت عشان نعمل له ريفيو. شركه هي شركه سارامونيك. حلقه النهارده هي سبونسرد باي فوتو اكسبريس وسارامونيك. فوتو اكسبريس الوكيل الوحيد لشركه سارامونيك هنا في مصر. نبدا زي عادتنا، اول حاجه نصلي على النبي كده، نخش على العلبه من بره. علبه المايك السارامونيك اللي جاي لنا النهارده، اللي هو بالمناسبه اسمه طويل شويه بس سهل الحفظ، هو بلينك 500 برو اكس بي 2. بلينك 500 برو اكس بي 2 اسمه طويل شويه بس سهل ان انت تحفظه. مبدئيا هنتكلم على محتويات العلبه وعلى المواصفات العامه للمايك، والصوت اكيد هنتكلم عنه شويه اكتر. طبعا العلبه حجمها مختلف عن اي علبه مايك جالنا قبل كده. العلبه حجمها اكبر شويه. انا مسكت العلبه كده لقيت الموضوع مختلف شويه. تحت العلبه طبعا الحاجه متنظمه بشكل كويس جدا، بس بتفتح علبه تشد كده، مجرد هي علبه كبيره وعليها علبه صغيره. العلبه الكبيره دي هي بيكون فيها المايك، هنركنها على جنب دلوقتي. العلبه الصغيره دي بيكون فيها الاكسسوارات اللي بتيجي مع المايك، والشركات دلوقتي بقت محترمه جدا في موضوع الاكسسوارات دي، بحيث ان انت بتجيب المايك بيجي لك معاك كل الاكسسوارز بتاعته، ما بتشتريش حاجه تاني من بره. المايك ده بيجي معاه 2 وصله TRS دول عشان بيشتغل على الكاميرات، وصله عشان يشتغل على الموبايلات او الكمبيوترات. بيجي معاه وصله تايب سي، وصله واحده فقط لا غير، وهقول لك ليه دلوقتي. بيجي معاه 2 مايك لافالير او المايك سلك، وبيجي معاه 2 ديد كات او اللي هو الحاجه اللي بتركب على المايك عشان لو في اي هواء او رياح بيقلل من الهواء ده في مستوى الصوت او في صوت وانت بتتكلم يعني. وبيجي معاه كفر قماش محترم جدا من خامات محترمه عشان تحط جواها المايك والاكسسوارات ما يبهدلوش معاك. ده بالنسبه للاكسسوارات اللي بتيجي مع المايك. تعال بقى نخش على المايك وجمال المايك وحلاوه المايك. طبعا المايك ده مايك بيجي معاه كيس او زي باور بانك او علبه عشان تشحنه. المايك ده فيه 3 قطع، قطعه ريسيفر وقطعتين ترانسميتر، او بيجي معاه 2 مايك وقطعه ريسيفر بتركب على الكاميرا. المايك ده ينفع او يصلح لان 2 يتكلموا مع بعض في نفس الوقت، زي انترفيو او زي لقاء او زي حوار في الشارع او اي حاجه، ينفع 2 يتكلموا مع بعض في نفس الوقت لانه هو بيجي ب2 مايك. طبعا الخامات والديزاين بتاع المايك ده مش هقدر اتكلم عنهم، لان شركه سارامونيك من الشركات الكبيره قوي في مجال صناعه الصوت بره مصر، ودخلت السوق المصري وبدات تفرض سيطرتها. المايك فعلا خاماته محترمه، ولو انت عدى عليك قبل كده على النت او على تيك توك او على اليوتيوب هتلاقي ناس من مصر وبره مصر بيستعملوا المايك ده، لانه فعلا جوده محترمه جدا كخامات وكصوت وكاكسسوارات وكل حاجه. وهي الماركه اصلا ماركه رائده في صناعه الصوت من بدري مش من دلوقتي. بيجي المايك فيه 3 زراير، زرارين من ناحيه وزرار من ناحيه. بيجي فيه زرار اللي بيشغله وبيطفيه وبيعمل ميوت، وبيجي فيه زرار بيعلي الصوت وزرار بيوطي الصوت، وزرار للست او للسيتنج او انك تخش تعدل في الاعدادات بتاعت المايك نفسها. المايك بيجي فيه مونو وستيريو. طبعا اللي بيستعملوا مايكات عارفين الفرق بين المونو والاستيريو، ده طبعا حاجه راجعه لك انت، ولو ما تعرفش ممكن تبحث على اليوتيوب الفرق بين المونو والاستيريو. وبيتميز ان ال3 قطع فيهم مكان لشحن تايب سي. طب هو جاي معاه وصله واحده فقط، الوصله دي عشان تشحن بيها الكيس اللي بالمناسبه بتشحن المايك اكتر من مره، ودي تشحن بيها الكيس فقط. انما لو انت رحت مشوار مش عايز تاخد معاك الكيس ومعاك ال3 قطع بس، تقدر تشحن كل قطعه على حده بوصله تايب سي. نيجي للحاجات الجامده في المايك ده، وهي اول حاجه وحاجه ايكونيك كده او حاجه يعني جامده قوي فيه، ان بطاريه المايك البلتي ان بتقعد فيه 10 ساعات. عارف يعني ايه 10 ساعات؟ انا لحد دلوقتي ما قابلتش مايك وايرلس بيقعد 10 ساعات على شحنه واحده، وبعد 10 ساعات تقدر تحطه في الكيس وهيشحن تاني. المايك ده بيلعب معاك لحد 100 متر مسافه بينك وبين الكاميرا، وبيجي بتردد 2.4 جيجا هرتز، وده بيضمن لك ان الصوت ما يقطعش بينك وبين الكاميرا حتى لو بعدت شويه. في مجالاتنا زي ما قلت قبل كده ان احنا ما بنحتاجش ال 100 متر في حاجه، ولكن ده بيديك ارتياحيه وبيديك ميزه ان انت تبعد عن الكاميرا متر او 2 او 10 والصوت ما يقطعش معاك ويفضل ممتاز. طبعا بيجي معانا مايكين لافالير او مايكين سلك عشان لو حبيت تركب المايك السلك في المايك الوايرلس، بحيث لو بتعمل انترفيو او بتعمل مقابله مع شخص ما ينفعش المنظر ده مثلا ما بيحبوش هو او هو مش عايزه، تركب المايك السلك فيه وتحطه عادي كانه مايك لافالير. طبعا هنستعمل المايك دلوقتي وهنجربه وهنشوف صوته عامل ازاي لما نركبه في المايك ده. نقطه قويه جدا للمايك ده وهي في الريسيفر، ان الريسيفر ممكن تركب فيه سماعات بحيث تسمع الصوت قبل ما تصور قدامك، بحيث تتست. طبعا احنا عارفين ان مش كل الكاميرات فيها مخرج سماعات، كاميرات كتير فيها مخرج سماعات بس المعظم ما فيهوش مخرج سماعات، فانت ممكن تركب سماعه في الريسيفر تسمع الصوت قبل ما تدوس تسجيل. طبعا المايك بيجي انك في بنات في ظهر المايك بتركب في البنات اللي في الكيس وبيشحن من خلالها. طبعا زي ما قلنا المايك ده بيشتغل على اي حاجه، يعني موبايل شغال، تابلت شغال، كمبيوتر شغال، لابتوب شغال، كاميرات شغال، اي حاجه فيها مدخل 3.5 هو شغال معاك عن طريق الوسيطين الTRS اللي معانا في العلبه.
وبتميز كمان بشاشه اوليد محترمه تحت اشعه الشمس، بتنور لك كويس جدا، بتجيب لك تفاصيل الاشاره بين المايك وبين الريسيفر، اشاره كويسه ولا مش كويسه، وبيجيب لك ليفل الصوت برضه عشان تتاكد المايك شغال ولا مش شغال. المايك بيجي لنا بضمان 2 من الوكيل اللي هو فوتو اكسبريس. بمجرد ما بتحط المايك او الريسيفر في الكيس بتاعته بيبدا يشحن وتبدا اللمبه الحمراء تنور. مجرد ما اللمبه الحمراء دي طفت فكده المايك اتشحن فول باتري، ممكن تستعمله زي ما انت عايز. طبعا بالنسبه للمايك وايرلس فهو استعماله زي ما احنا عارفين بيتعلق في ياقه القميص او ياقه التيشيرت كده زي ما انت شايف، وبتتكلم منه عادي. في ناس بقى والاشهر بنشوفه دلوقتي بيعمل ايه بالنسبه للتيك توك او منصات اللي هي الريلز والحاجات السريعه، ممكن يستعمل مايك وهو في ايده، وده بيدينا ليفل صوت مختلف. يعني ممكن اتكلم في المايك وهو كده، في ناس كتير بتستعمله بالشكل ده، يعني في ناس بتحبه كده، في ناس بتحب تعلق المايك هنا. في كل الاحوال صوته محترم جدا، بس بيديك هنا زي بيقول شكل مختلف للصوت، وهنا بيديك شكل مختلف للصوت. بس طبعا القرار الاول والاخير ليك انك تستعمله وانت ماسكه في ايدك كده اهو، او وانت معلقه في التيشيرت. خلينا نركب المايك اللافالير ونشوف صوته عامل ازاي. ركبنا المايك اللافالير او مايك السلك في المايك بتاعنا الوايرلس اللي هو السيرامونيك، والصوت زي ما انتم سامعين دلوقتي خارج من المايك اللافالير اللي جاي في العلبه معاه، اللي برده بالمناسبه المايك ده من سيرامونيك والمايك سيرامونيك فكله سيرامونيك. ده الصوت اللي خارج من المايك اللافالير. طبعا لو انت مش حابب تركب ده كله، دي كده علقتها في جيبك او علقتها في جنب البنطلون او في بنطلون الضيف في جيبه، من تحت الهدوم السلك بيعدي خلاص، بتشتغل بمايك لافالير مش باين ان هو مايك وايرلس. وبرده انت بعيد عن الشخص او انت بعيد عن الكاميرا، مفيش اي سلك يربطك بينك وبين الكاميرا، ومظهر بروفيشنال برده وصوت اكيد محترم. وبرده للناس اللي بتحب تستعمل المايك عن طريق ان هي تمسكه في ايديها كده لو بتعمل لقاء او تقعد تعمل كده بقى للضيف اللي قدامها وكده، ده صوت المايك لما امسك المايك اللافالير هو متركب في المايك الوايرلس هنا وبتكلم فيه من هنا وهو ماسكه في ايدي. خلينا نرجع للمايك ونكمل الحلقه واحنا ماسكين المايك في ايدينا كده. طبعا بالنسبه لجوده الصوت فدي حاجه ما ينفعش اتكلم عنها، ما ينفعش اوصفها، انت اللي هتحكم لان انت اللي سامعني دلوقتي. وبالمناسبه انا مش هعمل اي تعديل على الصوت في المونتاج ولا هغير اي حاجه في المونتاج في الصوت، انت اسمع وقرر. بس انا واثق ان المايك ده صوته يعجبك، لان انا شخصيا من فتره كبيره سمعته عند اكتر من كونتنت كريتور على اليوتيوب او تيك توك بيتكلم فيه اجانب او مصريين. الصوت فعلا كان بيشدني، يعني الصوت كده تحسه كريسبي كده او صوت نقي ومش محتاج اصلا تعمل فيه اي حاجه في المونتاج. قول لي ايه رايك في الصوت في الكومنتات بعد ما تسمع الصوت كويس جدا اللي مش هعمل عليه اي حاجه في المونتاج او في التعديل. ولو حبيت تشتري المايك ده لينك الشراء في الديسكريبشن تحت الفيديو من وكيله الوحيد في مصر هو فوتو اكسبريس، واللي بيديك برضو ضمان 2. ونرجع سريعا على المايك كده، بعد بينك وبين الكاميرا 100 متر، 2.4 جيجا هرتز تردد، صوت زي ما انت سامع. في المايك قطعتين المايك وقطعه ريسيفر. بالمناسبه في مايك تاني في قطعه واحده مايك وقطعه ريسيفر، لو انت مش محتاج قطعتين في مايك قطعه واحده فقط. والاهم من ده كله جوده الصوت اللي انت سامعني من خلالها دلوقتي، وهي اللي تخليك تروح تشتري المايك ده دلوقتي. لو عوزت اي حاجه سيب لي سؤالك في الكومنتات تحت الفيديو او لينك الصفحه في الديسكريبشن تحت الفيديو. بس كده وسلام.